والله ما هسيبها ولا هسيب حقك. ملهاش ذنب. أنا اللي وجعت واتكعبلت من على السلم، هو ده اللي حصل صدقني. بس كده؟ والله العظيم هو ده اللي حصل. أمك بتقول؟ أمي تقول اللي هي شافته. معذورة، ماريتال كانت واقفة جنبي على السلم، بس صدقني حاولت تمسكني معرفتش. هو ده اللي حصل يا شمس؟ هو ده اللي حصل. رايح فين؟ تعبان تعبان، نار جوايا، رايح الجامع اصلي ركعتين. عايز اطلب منك طلب يا فتحي، عايزك تروح لابوي وتفهمه ان اللي حصل ده كان غصب عني انا، وعايزك كمان تفهم مروان. حاضر. عايزه منك حاجه كمان، تروح لعمتي تطمن عليها وتقول لها شمس بس تفوق من اللي هي فيه وهتجيلك وهتبقى تحت رجليك. أرجوك يا فتحي. حبيبتي يا بنتي، يا حبيبتي يا بنتي، سلامتك يا اختي، سلامتك سلامتك. هي غلاوتك عندي، هي غلاوتك وغلاوته ما حسيبها. هي مالهاش ذنب يا ام. كيف مالهاش ذنب؟ والله العظيم مالي ذنب، انا اللي اتكعبلت ووجعت. عايزه تحرق قلبي عليكي وعلى ضناكي وهملها؟ والله العظيم ما ليها ذنب، لو كان ليها ذنب انا كنت شقيت بطنها، بس ما لهاش ذنب. خايفه من مين يا بت؟ انا مش خايفه، كفايه ظلم يا ام، كفايه ظلم. لا انا مش هظلمها، ده انا حكيت لها. لا يا ام، انا جيت عشان اقول لك على اللي حصل وانها ما لهاش يد. كفايه عاد يا ام، كفايه يا ام. لما دفنتك بالحياة انت وبناتك يا كريمة. مين؟ عايزة مني ايه؟ الصح ان اموتك، عقلي قال لي اجيب مية نار وارميها في وشك عشان كل ما تبصي في المرايه تتفزعي، عقلي قال لي اشوف سكين واطلع ولدك من بطنك واقطعه حتت. كيف ما عملتي؟ انت مجنونه ولا ايه؟ انا ممكن اصوت واخلي عمي يطلع يعرف انت عايزه تعملي ايه في حفيده. ما تخافيش، انا مش هعمل لك حاجه لانك ما تسويش. خلاص ولدي راح عند اللي خلقه، واللي في بطنك ده قبل ما يكون ولدك يبقى ولد اخوي، وانا يستحيل اعمل زيك. انا قلت ان انا اللي وجعت، انا اللي اتكعبلت، وانت مالكيش ذنب، بالعكس حاولتي تمسكيني بس ما عرفتيش.
مش هقتل ولدك يا ريتال، ولا هفكر ان اعمل زيك. عارفه ليه؟ عشان اللي في بطنك ده انا ابقى عمته، وعندي اغلى من روحي. اللي في بطنك ده اللي هيكبر ويعمل عيله ويحافظ على بيت عبد الحكيم واسمه. انا جوايا نار مش طايقه اشوفك، نفسي اولع فيك دلوك، نفسي ما يبقى الكيش وجود اصلا. بس للاسف اللي في بطنك ده اهم مني ومنك. وده من امتى بقى يا شمس ان شاء الله؟ من بعد ما قتلت ابني. امشي من البيت يا ريتال واكسر الشر، خدي جوزك وولدك وبعد بعيد. انا مش طايقه اشوفك، انا مش ضامنه نفسي اكتر من كده. انا مش عارفه كيف ربنا مصبرني ومديني الجوني واقفه واتكلم معاكي. امشي يا ريتال، بعد عن عيني يا ريتال، ويا ريت يكون النهارده قبل بكره. ان انا ما هدينيش غير كلامك. بس انا ليه حاسس ان في حزن في عينيكي؟ انت مخبيه حاجه عني. سيبني لوحدي يا فتحي، مش قادره اتكلم مع حد. صوتك بيقول حاجه ولسانك بيقول حاجه تانية. مش طايقه اسمع صوت حد ولا اتكلم مع حد. طب اهدي اهدي اهدي، انت عندي اهم من اي حاجه. ان شاء الله ربنا هيعوضنا باذن الله. أرجوك يا فتحي سيكون لك النبي، سيبني الوعد، مش طايقة أشوف حد ولا أتكلم مع حد. يا رب يا رب صبرني يا رب، مكويني على نبي يا رب.